عندنا تيشيرتات صوف، اصواغ، عند الفانوس، الخامة والشغله درجه اولى. شوف اصير موديله يصير ياخه، هذا ياخه، شوف ياخه النسائي يم الفانوس، قياس واحد والوان. هذا اللون، هذا اللون الثاني، ثخين، خامة ثخينه طبعا مو خفيفة، يعني شتائيه. هذا الاسد مالته، هذا الوردي صورناه، هذا الوردي طبعا بالازرق، هواي بيه الوان وهواي موديلات. فايش عندنا؟ عندنا هذا البرتقالي مالته. لا ما فتحته، ما فتحته، ما فتحته. هذا البرتقالي مالته، شوف طعم بالاخضر، هاي الوانه تقريبا. وهذا الفسفوري مالته، هذا الفسفوري يم الفانوس، بغداد جديدة. تيشيرت الثخين النسائي، خامة ثخينه يعني شتائيه وليس بهاريه، full ليقرا، قياس واحد، لبس. شوف الليقرا نسائي القصير يم الفانوس، بغداد جديدة.